واخيرا بعد ان وصلت الى 100,000 مشترك حصلت على sponsor. السلام عليكم، كيف حالكم؟ اتمنى ان تكونوا بالف خير. فيديو اليوم سأتحدث عن sponsor. اي شخص في حياته اليوتيوبية او في مساره اليوتيوبي في جميع وسائل التواصل الاجتماعي، غالبا الشركات تلجأ التعاون مع منشئي المحتوى للترويج لمنتجاتهم. شحال من خطره جاني des messages كيصيفطوا ليا على ود collaboration او لا تعاون، انك بديت دير فيديو اعلان داك المنتج او داك ال service اللي كيقدموا، mais اغلبية فيهم كيكونوا واضحين وضوح الشمس في النهار على انهم نصابه. جاوني بزاف ديال الميساجات هكا وكيكونوا بطريقة احترافية، top، داكشي professionnel، كتشك انت كاع واش بصح النيت. ولكن الحاجة الوحيدة انا اللي كتقنعني ان هذاك محتال نصاب هو ان القناة ديالي ما فيهاش تفاعل بزاف، واخا فيها les subscribers 100,000 مشترك، mais التفاعل ما كانش. شفت بزاف الناس داروا collaboration مع شركات ولكن كان عندهم التفاعل، واخا المشتركين قلال mais التفاعل كان بجد. اما انا ديما كنشوف اول حاجة كنشوفها واش كاين شي واحد بعقلو غادي يجي لعندي لل chaîne اللي فيها التفاعل طايح واصل الارض ويدير معايا collaboration، وبهذا الشيء كنحيد ولا كن éjecter بزاف ديال الميساجات. Anyway، مؤخرا وصلني واحد ال message اللي صراحة كان professionnel بجد، وصلني مع ديك الوقيته فاش يلا طرفت 100,000 وكان professionnel نيت، داك الشيء ما كاينش فين تشك كاع. انا صراحة كنطلع لك من ال message ما كنطلع لهم، واللي باينين راه باينين بلا ما نعي راس معاهم، واللي فيهم شوية الشك كنحاولوا نديروا شوية الاستكشافات. استعنا بالصديق العزيز ChatGPT، حاولنا اننا نكتشفوا واش هذيك رسالة احتيال ولا لا. ChatGPT اشنو قال لي؟ قال لي لا، ال domaine كاين، ال site كاين، الايميل من جات ال message ال domaine ديالو هو هذاك، كلشي الامور مضبوطة فوق البوطه. قلنا نتوكلوا على الله، صيفطنا لهم رد بسيط خفيف بالانجليزية الخاصة بال AI، وانتظرنا يومين، مش عارف شحال، شي يومين ولا 3 ايام باش اللي تسنينا عاد هما ردوا علينا. هنا ملي ردوا علينا كان واحد ال message او واحد الايميل اللي طويل وطويل بزاف، فيه بزاف ديال التخربيق، فيه بزاف ديال الهضرة على كيفاش بغيتي دير الفيديو، شحال الخلصة، كيوضحوا لك جميع الامور. Anyway، قال لك شنو كاين، وغادي راه صيفطنا لك واحد ال audio من ال directeur ديالنا، so واحد الوثيقة شبه عقد ولا contrat معاهم. شحال التخربيق، كنت كنقرا حتى وصلت لتحت، عاد شفت دوك المرفقات، و بطبيعة الحال داكشي فيه بزاف الشك. ال audio كالتالي: Good day, content creator. Michael here, holding the role of marketing director at Rainway. Great to hear from you, content creator. واحد ال audio تسمعو برجليك تعرف بلي ال AI اللي كيهضر. Audio واضح وضوح الشمس في الليل. ما احنا قلنا لعل وعسى البرد. الارقام اللي كاتبين اصلا ما يمكنش تطيقهم، كانت غير تجربه. صعيب انك تجيك sponsor والتفاعل عندك واصل الارض، دي اول حاجة. ثاني حاجة ديما رد البال، هذه قصة بسيطة معايا طرات ليا، ماشي طرات ليا ديما كطرا، شحال طرات ليا وشحال مرة شفتها. Mais فاش شفت هذا ال message اللي فاش ردوا عليا، واش داك ال audio المدرح ديال ال AI وداك التخربيق وديك الوثيقة المزورة، داكشي علاش قررت ندوي عليها كقصة او لا كحاجة طرات ليا مؤخرا. وزعما الناس ولاو youtubers كبار، ولا عندهم 100,000 youtubers كبار. الا كنتي صانع محتوى صديقي العزيز، حذاري ورد بالك مزيان، ولا ما كنتيش رد بالك ما تبقاش تخلي الايميل ديالك في اي قنت. مزيان هادي. Anyway، هادشي اللي عندنا في هذا الفيديو، خفيف ظريف، قصة فيها شوية العبرة وشوية التجربة، وهادشي اللي كاين. تهلاو في راسكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.